الطابق الارضي تاع المستشفى تاعنا هو الطابق الخاص للامراض الخطيرة والامراض اللي ما صبنا لهمش الحل، كما الانقشاح العاصفي، كما التخمر الخارجي، وكما الشلل الهضمي الداخلي، كما الحاج. الرجال يا. Bonjour الحاج، لا لا. رجال يا. لا لا الحاج، لا لا. هذا الطبيب. الله يسلمك. ها. صحيت صحيت، voilà. الله يعطيك ما تمنى يا. صحيت، c'est très gentil يا الحاج. راكم تشوفوا في هذا الشيء مسكين، كان شلل direct، il avait un شلل direct qu'on appelle شلل القاعديك. Super direct. كلش. ظفرتيه ظفرتيه وحابسين كلش كلش. Voilà، mais درك grâce يعني العمل تاع الجراحة اللي دارتو معايا، parce que عنده هنا انحباس في la moelle épinière، ما تمشيش، شغل العمود الفقري تاعو حبس directement au niveau du cérébrum، الهضمه السيسائيه. Donc درك راهو يمشي. شوفوا شوفوا، هيا الحاج، هيا الحاج، هيا الحاج، bouge الرجل. هاي تحب ندير لهم même coup de ciseaux يعني؟ لا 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 لا. اه bouger. Voilà. تفضل دكتور. درك يا الخوا نفهمكم بطريقة علمية واش صرا لهذا الشيخ. هذا الشيخ مسكين طاح على راسو، كان راقد، طاح على راسو على حيط. الحيط هذا كيما على بالكم le plâtre n'a pas été refait de manière générale، ça veut dire la couche تاع ال plâtre، ال plâtre هي ما دارهاش بها الحاج. Donc ال plâtre هذاك il a influencé الراس تاع هذا الشيخ. ال plâtre هذاك دارلو ce qu'on appelle une section de la moelle épinière. هاد ça crée ce qu'on appelle un hématome extradural اللي دار que هاد الشيخ راسو ولا شغل لاستيك، شغل يدور normal، شغل ما عندوش الرشاقه. الرشاقه هذاك وصلت له من هذا ال côté، دخلت الوذن، والوذن ولات ما يسمعش bien، ومن بعد دارت منا. وهذا ال côté on aurait pu le disséquer complètement. Disséquer. Disséquer، نقطعوا له من le nerf optique subsaharien ثاني اللي هو qui influence le cerveau. دكتور، لازم تفهمني كيف حتى نهبطت رجليه. Mais c'est logique, c'est l'électricité statique. كتب لي statique. Vous avez eu le module, قريتوا ال module en troisième année عند دكتور حمودي، يفهم لكم كهرباء السيارات كيفاش le nerf optique opte pour la zone basse du corps humain et de l'hémorragie interne. Alors هذا السيد heureusement que j'ai pu le sauver باش يولي هكذا، الحمد لله. الحمد لله. حصل روحو الله بيا. الحمد لله، الله يعطيك ما تمنى. الله يسلمك الحاج. يعني انت اللي كنت السبب باش ان شاء الله نروح نحج. ان شاء الله. Parce que كانوا رجليا كنت paralysé، ما كيف راك راح تطوف هكذا، الحمد لله. الحمد لله. ونقدر نروح للجامع، نمشي، نقدر نروح الحمام ريغه، ندي تما ندي إن شاء الزوجة ان شاء الله ونروح ان شاء الله. ان شاء الله الحاج، ان شاء الله. واش الله نقول لك يسلمك. يا وليدي، ان شاء الله نقول لك حاجة محلولة ان شاء الله الى الابد ان شاء الله. وانا ان شاء الله، ان شاء الله. ها وانت ثاني يا بنتي، إن شاء انت الله. ثاني. آمين يا لا لا، الله يبارك، يا. ربي ان شاء الله يطول عمركم ويكثر منكم هكذا. ان شاء الله. لازم صحيح. الانسان الله وانت في البلاد يسلمك. هذه. الله يسلمك. هكذا. فرق فجائي، واش قلت لكم على الكهرباء السيارات qui sont en rapport avec l'œdème extradural. طيب ما تفهموش انتوما، ما تفهموش، ما يفهموش. ماشي ما يفهمش. م révisé. دكتور حمودي ما قراكم والو. والله ما راك م révisé يا. ما قراكم والو دكتور حمودي، معليش، c'est pas grave. درك الخوان نروحوا لوضعيه اخرى اخطر من هذه، لواحد المريض راهو عندنا في l'hôpital qui a une polio-entérite dystorsique 28 H1 9 28. يا لطيف. Oui، هذه ال maladie تجي parce que السيد عضو كلب خبط. يا ستار يا ستار. خلاص، علاش راكم تضحكوا؟ عنده الحق، c'est très simple. هذاك الكلب الخابط عض السيد اللي صاحي، هذاك خبط وهذاك مات برك. Voilà، elle a tout compris. اكتب اكتب. اكتب اكتب، قال لك اكتب اكتب، خذ رايه، هذا طبيب هذا. صحت. نروحوا. كتر خير. الله يشافيك الحاج. آمين. اتفضلوا نوري لكم le cas، السيد راهو. يا لطيف يا لطيف، الوقت اللي لحقنا عليه، كلب خابط، يا مزية لي كلب. Alors تصور لو كان حمار مسطول كانت ما تفرش. الله يعافينا. بديت. نعم. عجبتي وخلينا يا نموت بحر عليا ياورت ياورت يا ماما داني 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 داني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. صباح الخير. صباح الخير يا وجوه الخير. الحمد لله هاك تاكل. الحمد لله، يا الحمد لله. حتى وجهك نور. الله ينور، كثر خيركم على كل حال. خير ربي. وش بهذا؟ ايه يا دكتور، نهار جابوه مسكين كان في حاله، يديه موته، رجليه موته، موليه يبكيو عليه برا، وجهه صفار. هاك هاو التقرير تاعو درك تفهم. هذا درنا له عملية كبيرة، كانت عنده واحد البياسه مبوشيه هنا، العروق هذوك اللي كانوا هابطين حبس الدم، داروا circulation في كرشو، ايا صرالو احتباس فكري ونفسي في رجليه. على دكتور بوزيد هو اللي دار ال diagnostic؟ oui. دكتور بوزيد، عندك سطر هنا؟ ما عنديش. عندك سطر هنا؟ ما عنديش. عندك سطر هنا؟ عندك السطر، تعرف خير من الطبيب. هو اللي دار له العملية. هو دار له العملية. قولي له جيني المكتب. Eh ben voilà، عندي الحق. ادخل. السلام عليكم monsieur ال professeur، ça va؟ شكرا على الاستضافة. لو كان toute façon على شكرا على واجب، c'est pas la peine كاع تشكرني، parce que انا انسان متواضع ونحب المرضى، ما تشكرونيش، يعطيك الصحة. ونقول لك directement la médaille c'est pas la peine، كان حبيتو تعطيني la médaille c'est pas la peine، عندي les médailles. انا كنت نجري بكري ندير العدو الريفي، العدو الافريقي، القفز بالزانه، القفز à pied. كان حبيتو تعطيني une prime، معليش une prime نقبلها avec plaisir، une prime هكذا 12 13 40 مليون. الانسان يبدل الصباط، يبدل les rotules، يبدل المرا، مليح مليح la prime. هذاك ال diagnostic درتوه تاع cas 70؟ Bien sûr, c'est le bon diagnostic. وش بيك؟ السيد عنده une extension de la moelle épinière qui est due. انا كي شفت l'œdème post-colonial تاعو معوج، découvrit بلي l'œdème هذاك اللي دارلو الانعواق والانفجاخ تاع الاعضاء السفليه التي تمشي. Non، عنده syndrome pyramidal. هاي ليك ثاني syndrome pyramidal، les pyramides ça veut dire الاهرام. واش دا الاهرام في مخ السيد؟ واش جاب ابو الهول للمخ؟ انا فهمني درك حبيبنا. En plus انا داويتو très bien، la preuve c'est que السيد ناض ولا يمشي، و tellement نجحت العملية السيد ولا طويل وشباب، دخل 1 متر 60 ولا 1 متر 90 باش تشوف دداك. دكتور بوزيد. Oui. هذا الاخطاء اللي ما نحبهمش يصرا في المستشفى تاعي يا. Oui، انا ندير الاخطاء، jamais ندير الاخطاء انا يا سي محمد. انا les cas كيما هادو عندي 10 قتلتهم ال mois passé، راهم في la cave راهم bien. وعندي même انايا كتابات، كتبت الطب والفلاحة والقراءة. انا مليح انايا. على بالك دكتور هاوس، تعرف دكتور هاوس انت؟ دكتور هاوس عيط لي في التليفون، هضر لي en anglais، قال لي هاو حقك يا دكتور بوزيد، هاو حقك يا دكتور بوزيد، هاو حقك يا دكتور بوزيد. تتمسخر عليا الاخطاء. نديرو un pari. نديرو. يا انت يا انا في المستشفى هذا. D'accord. نديرو حقنه اللي هي injection intramusculaire de 20 ملغ تاع ماميليس. اذا قعدت l'état نتاعو général normal انا ن démissionner. ان شاء الله. وإلا دار une paralysie pour toute la vie انت تستقل. نستقل، bien sûr نستقل. بروفيسور هاي واجدة. هيا يلا بينا دكتور. الرجال يا. سبحان الله العظيم، بنادم كي يشوفكم هكذا اللحم تاعو يتشوك. الله يبارك. صحيت. لاباس. Ça va. C'est bon, c'est bon، نقص علينا. الحمد هذا لله. ديري له l'injection الحمد تاعو. لله يا ربي. ها تشيكا، تفضلي تفضلي يا سامحني بنتي. يا بابا. سماح يا زير، بنيتي. زير، زير. هاني زيرت، هاني زيرت يا بنتي. بسم الله. حنينة ياه، سبحان الله، وجعتني بصح ما ماشي حاجة، خيركم سبق. Ça va؟ راك تحس روحك bien؟ الحمد لله يا رب العالمين. راك منور، راك شغل l'ampoule 70 watts. ايه، بصح شكون السبه؟ شكون اللي حاج. شكون السبه باش وليت منور؟ تحس في رجليك؟ راني نحس في رجليا يا طبيب، رجليا هذو كان تشوف كيفاش كانوا المخ تاعك يحبس. بصح شوف ربي كيجعل لي سبه طبيب كيما هذا اللي نتمنى ان شاء الله تتهلاو فيه. راني نقز، راني قادر حتى ندير la course كاع. الحمد لله يا ربي. نديروا les footings كيف كيف. نديروا footing كيف كيف، وان شاء الله نروحوا انا وياك كيما راك جعلت لي سبه باش نروح لمكه. راني معول ان شاء الله نروح نطوف بالكعبة ان شاء الله، ونولي نروح للمسجد نصلي نمشي. راك تحس؟ ها راني نحس، وكان مانيش نحس كيف راح نقول لك على باش نطوف الكعبه؟ هذا طبيب تاعكم هنا هذا؟ جبنا برك. إيه. راني مليح، غير ما تتحيرش، راني مليح. وماذا بيا يعني لو كان تسعفوني تطلقوني اليوم ان شاء الله للدار، خشت وحشت باش نروح نشوف مرتي. لا لا، الوقت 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 بروفيسور، الوقت. Non، مازالت une minute. Une minute، une minute. دقيقة ان شاء الله وتطلقوني ولا لا. واش؟ لا لا لا، خطوة ان شاء الله، minute تاع راك تحس؟ راني نحس، راني نخمم صحابي كيفاش يحسوا دوكا كي نروح ليهم هكذاك نمشي. حياتهم كاع ما يشوفوا فيا paralysé، يشوفوني هكذاك داخل ليهم نمشي، ما نعرف كاع كيف الفرحة تاعهم راح تكون. وبنتي مسكينه شحال عندها ما شافتنيش. خلاص يا بابا، خلاص خلاص، الحمد لله، صح. لا لا، الحمد لله يا ربي. والحال. الحمد لله يا ربي. رواميني. الله يعطيك ما تتمنى. كل شيء مبروك. الله يعطيك ما يبارك فيك، يعطيك الصحة تا، يعطيك الصحة تا. وبروفيسور، بقاو على خير، بقاو على خير. هيا هيا هيا. يا سيدي 3 minutes، ما فهمتش الهضرة هذه تاع الطب هذه كيفاش يهضر طبيب. Oui. مانيش نحس في رجليا. شنو؟ مانيش نحس في رجليا. ها ماكش تحس برجليك؟ مانيش نحس في رجليا. واو واو. واو. Yes، j'ai gagné. J'étais sûr باللي diagnostic تاعك il est faux. 20 ans de service. Et voilà. ما تحس والو؟ ماني نحس والو. Et voilà, c'est bon. Alors, ماني نحس والو. démission tout de suite. J'ai gagné. يلا. طبيب، ما تخلينيش. يلا l'équipe، allez. مانيش نحس برجليا. بابا، انا خاطينيا، هما اللي قالوا لي ضربي له البرة. بصح درتي خدمتك يا بنتي على البرة هذه، واش البرة؟ ماكش فاهمني، نقول لك حاجه، لا قدرت تهبط من السرير تفهم. حسبي الله ونعم الوكيل.